أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق بأسئلة وأجوبة حول التعارف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخي، متى ترجع من المدرسة؟ أرجع من المدرسة بعد الظهر. هل تقوم بأعمال البيت؟ نعم، عندما أنتهي من الدراسة. يا أخي، ماذا تفعل في أوقات فراغك؟ عادة أطالع في أوقات فراغي. هل تنتمي إلى حزب من الأحزاب؟ لا أنتمي إلى حزب من الأحزاب. أرى أن لك علاقة وثيقة بالسياسة يا أخي. سبحان الله، حسك قوي جدا يا أخي، كيف عرفت؟ لأنك تشارك في الحفلات والمواكب السياسية كثيرة. ما شاء الله، أنت رجل ظريف، جزاك الله. متأسف يا أخي، لدي التزامات أخرى، أراك قريبا. طيب، في أمان الله.